سلام، مرحبا بكم. اليوم معايا في قناتي ma cuisine. اليوم راح نديرو مع بعض تحلية. نبداو بالمقادير. عندي هنا 300 غرام تاع la crème fraîche، عندي هنا 100 غرام تاع la crème fraîche نوع واحد اخر، وعندي لهنايا 200 غرام تاع شوكولا، 100 غرام chocolat au lait و100 غرام chocolat noir. هادو هما المقادير. نبداو كيفية. الحاجة الاولى اللي نديروها، نحكموا 100 غرام تاع la crème fraîche هادي مع الشوكولا هادي، نحطوهم فوق النار ولا في ال micro-ondes حتى تذوب عندنا الشوكولا. عفوا، هكذا هكذا. انا فضلت نحطها على حمام مائي. ندوب هذيك الشوكولا تاعي مع la crème fraîche دابت. دوكا واش نخليها؟ نخليها هنايا تبرد، ونحكم هذيك la crème fraîche 300 غرام تاع la crème fraîche نطلعوها. هذيك la crème fraîche، انا la crème fraîche هذه jamais استعملتها، موفا نستعمل بالطوش، la première fois نستعملها ما حبش تطلع. الله يجعل الخير، ان شاء الله تنجح لنا برك التحلية هذه. دوكا واش ندير؟ ندير هذيك la crème fraîche هنا بعد ما بردت الشوكولا تاعي هكذا. نخلطها مليح هكذا. la crème fraîche هذه اول مرة نستعملها، مانيش موالفه نستعملها، mais معليش ان شاء الله برك تنجح لنا التحلية تاعنا. دوك بعد ما رجعتها هنا نعاود نرجعها هكذا. نمسح كلش ما نخلو والو هكذا، ونخلط هكذا. هكذا هاوليك الخليط تاعي. دوكا جيبوا اي حاجة اللي حبيتو تحطوا فيها. هاد التحلية راهو جاي عيد الكبير، ماشي غير اللحم ولا نستقبلوا بها ضيافنا هكذا. كاين بزاف ناس اللي يجوا يقبلوا ما يحبوش ياكلوا اللحم، نحط لهم هكذا تحليات. انا نكمل الفراخه ونكمل معكم الوصفة. في المرحلة الثانية تاع ال dessert تاعنا، عندي هنايا نص كاس نتاع سكر، باطا تاع flan caramel، 25 غرام تاع مارغرين ولا زبدة، وعندنا حبه banane. نبداو في كيفية. هنايا نحطوا نص كاس نتاع السكر تاعنا هنا، ونحطوها فوق النار ونخليوها ونخلو هذاك السكر يذوب. نخلي السكر تاعنا يذوب بلا ما نحركوه بلا ما نمسوه حتى نشوفوا الاطراف تاعنا بداو يذوبوا. هنايا في هذه المرحلة كي تبدا هكا تغلي، نزيدو هذيك المارغرين ولا الزبدة هكذا. من بعد هكذا نقعدو نحركو هكذا. من بعد نزيدو هذاك ال flan caramel. هكذا. حتى يذوب لنا هذاك الكراميل كامل وشنو هذاك بهذه الطريقة. دوك راني طفيت النار، نحط هاد الكراميل تاعي تبرد، نخليها ما نديرهاش نحطهاش هكذا سخونة على ال dessert تاعي، لازم تبرد تماما باش نحطها فوق ال dessert نتاعي اللي خدمناه من قبل. هاي لك sauce caramel اللي حضرناها مع بعض. نحطوا حاجة الاولى ال banane هنايا هكذا، هكذا. من بعد باش نقرب طريقه التزيين دائما نقولها لكم تبقى اختيارية. هكذا نحطوا الصوص كراميل بهذه الطريقة، نغطو كامل هذاك البنان هكذا. نزيدو واحدة اخرى هكذا هكذا. بهذه الطريقة، يعني تزيين خفيف ظريف، وانتوما زينوا كما تعرفوا. تحبوا ديروا خطوط، تحبوا تعمروها، تحبوا ديروا زيكزاك هكا تاع شوكولا، كما تحبوا. خليك الجود من الموجود هكذا. نكمل نزينهم انايا ونشوفوهم باردين وحاضرين. هذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، جربوها وخليوا لي رايكم في التعليقات، يعني ولا غتستاهل انكم تجربوها. وما تنساوش تبارطاجيو معايا القناة، وما تنساونيش ب les j'aime وتعليقاتكم. سلام.